السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناة إليسما. اليوم غادي نحضر معكم حلويات العيد ساهلين ماهلين، نحضروهم في آخر ساعة، ما فيهاش تمارة وكتجي غزالة. غنقترح عليكم 2 شكيلات ديال الحلوى. الشكل الأول غادي نخرج منه 3 شكيلات، والشكل الثاني غادي ندير بحلاوة. غادي نحضرهم بكاوكاو. غنبدا على بركة الله. غادي نحتاج 400 غرام ديال الكاوكاو. استعملت أنا هاد النوع ديال الكاوكاو ديال الماكلة، كيكون جاهز محمر ومقشط. نمسحو شوية. نطحنو مع 150 غرام د السكر وشويه د المسكر حره وخنيشه د السكر فاني، ونطحنهم مزيان. طلعت 4 ديال البياض البيض حجم كبير، وغادي نخلطو مع كاوكاو. نزيد عليه شويه ديال قشور الليمونه ونخلط مزيان. الخليط ما يكون جاري، ما يكون ثقيل. نديرو في جيب حلواني، وضروري ندوبلو لابوش لان العجينه كتجي شويه صعيبه باش تخرج، ولا ما دوبلناش جيب الحلواني كيطرطق. كنبدا ندير شكيلات، وانتم ديروا شكيلات اللي بغيتو.
هاد الشكل هذا غندير عليه كاوكاو. نخليها تنشف واحد الساعة قبل ما ندخلها الفران، ومن بعد ندخلها الفران اللي سخنته من قبل، ونحطها في الوسط، نشعل عليها فوق ولتحت 160 درجة مدة 10 ديال الدقائق، غير نشمعها ونخرجها باش تبقى ليا الحلوى معلكة وما تقصاش. هادو مشكلات من بعد ما خرجتها من الفران، غنخليوها تبرد ونبدا نزوقها. هاد الشكل درت ليه شوكولا نوار. الشكل الثاني غندير ليه شوكولا بلون. كندير عليها من الفوق شوكولا فيرميسيل. وهذه كندير عليها البيستاش وريقات ديال الورد. التزيين كيبقى اختياري، كل واحد يدير التزيين اللي بغا. وهاد الشكل غادي ندهنو من الفوق بالعسل. هنا غادي نصوب بحلاوه. غادي نحتاج 450 غرام ديال الكاوكاو مهرمش. غنزيد عليه 3 ديال المعالق كبار ديال السكر كلاصي اللي طحنت معاه شويه ديال المسكه الحره. معلقه كبيره د القرفه. 1 معلقه كبيره د مربى المشماش ولا معلقه ديال العسل. 1 معلقه كبيره د ماء الزهر. 3 د المعالق كبار ديال الزبده. الزبده عندي 100 غرام، ذوبتها وخليتها حتى تحيد منها الحليب ولات ذهبيه. هي كتجي زوينه في هاد البحلاوه، كتعطي واحد المذاق زوين. غادي نخلط مزيان الخليط ديالي. هاد لابارتي تمسحات ليا الطريقه. المهم خديت الورقه ديال الفيلو، كناخذ 2 وريقات وندهنهم مزيان بالزبده، وندير السميطه ديال العقده وندور الورقه وانا كندهن بالزبده حتى نكمل بحلاوه. كندير 2 وريقات ب2 وريقات، والباقي كنغطيه مزيان بشي فوطه باش ما تنشفش ليا الورقه وتقطع. كندخلها الفران اللي سخنته على درجه 200 درجه
الفوق والتحت حتى تحمر، ونخرجها ما حدها سخونه. كنبدا نسقيها بالعسل مزيان. كتجي هاد البحلاوه مقرمشه وكتبقى مده بالتقرميشه ديالها، تبقى سيمانه كتبقى هي ما كتلواش. نزينها بكاوكاو اللي بقى ليا ديال العماره. غندير واحد الرشيشه هكا من الفوق. وهادو هما الشكيلات ديال الحلوى د العيد، كيجيو زوينين رائعين في المذاق، زوينين في الشكل وساهلين. نتمنى يعجبوكم وتحضروهم، وكنتمنى لكم عيد مبارك سعيد يدخل عليكم بالصحة والسلامة والهنا، وباش ما تمنيتو ان شاء الله. استودعكم الله ومع السلامة.